عموما اليوم بعد المباراة يونس محمود لاعب فريق الغرافة القطري، لاعب مثير للجدل على فكرة في سجل في علاقته مع السعوديين. يعني يونس ما أدري، ما أبغى أظلمه، بس مش معقول أنها تصير دائما. يمكن اليوم يكون في حكم آخر من المشاهدين على اللي صار بين يونس محمود ومراسل لاين سبورت طارق الحماد، لكن اللاعب دائما في توترات بينه وبين أي شيء سعودي. يمكن يعني رجال متأثر بالمنبع. نشوف يونس محمود وش قال طارق الحماد وش صار، وانتم الحكم لكم. خلنا نشوف. ما دارت والله ما ادري، يمكن كنت مختفي. وين كنت يعني مو بالمباراة؟ انا بالنسبه لي ما كنت في المباراة. كنت تشوف انت؟ انا ما كنت اشوفك في المباراة. اخاف داير الكاميرا بس تشوف نفسك. تابع المباراة وعود. كابتن لماذا فريق الغرافة يعني حتى هذه اللحظة لم يستطيع ان لك انت هي فرصة وحيدة فقط. خلاص المهم جت فرصة، يعني موجود بالمباراة، ليش تقول ما موجود؟ طيب انتم جايين عشان تفوزون كابتن، فرصة واحدة بس في المباراة؟ ايه بس واحدة؟ لا يعني استخدمنا كرات، يعني لعبنا منا ومنا. تعرف انت الفريق الان ناقص تقريبا 4 لاعبين 5 يعني، وانت تلعب مع فريق الهلال، فريق كبير ويجي قدام جماهيره وكامل نجومه. نقول قدمنا عليه. احنا بالبدايه ما ردنا انه يجي علينا جول، وصحيح سيطرنا على المباراه، لكن ضد الشوط الثاني من البدايه صار اول 3 دقائق صار هدف علينا شويه، وقمنا اندفعنا، ما حصلنا ذيك الفرص اللي لعبناها. يمكن هاي الطريقه اللي لعب بها المدرب، ويعني يمكن ما جتنا فرص، نقدر نقول فرص 100%، ما عدا يمكن الفرصه الشوط الاول. الباقي الفرص يعني كانت تصير، لكن تعرف الخطوط شويه مبتعده، يعني المهاجم كنت وحده. لكن هاي كره القدم، نقول مبروك للهلال وهارد لك فريقي. الفريق اللي يبغى يفوز كابتن وياخذ التاهل، بطاقه التاهل، يعني تتفق معي انه ما يمكن يلعب بهذه الطريقه بمهاجم واحد؟ انت مو انت بدنا نحكي حسابيا، انت جاي تهججنا. الله يخليك على انت ليش ما تتقبل كابتن؟ يا قناه انت ليش ما تتقبل كابتن؟ انا اسالك سؤال، انت ليش هذه اسمها لاين سبورت، انت ليش ما تتقبل كابتن؟ هذه من السعوديه، انت ليش ما تتقبل كابتن؟ لحظه، انت ليش ما تتقبل؟ عيب عليك يا كابتن، عيب انك ما لا عيب انك ما تتقبل، هذا اعلام يا كابتن. عموما الكابتن يونس محمود ربما هذه عاداته مع الاعلام، دائما هو يتحدث بهذه الطريقه، دائما هو منفعل شويه، لا يتقبل الاسئله، لا يتقبل النقد. حتى في اشياء اخرى احنا شاهدناها من خلال شاشه المباراه في عمليه بصق حصلت في الملعب، يعني احنا في اشياء كثيره نريد ان ننقلها عبر الاعلام، ولكن الكابتن يونس محمود لا يتقبل، بكل اسف لا يتقبل الحديث مع الاعلام. ربما هذا ديدن بعض اللاعبين. عادل رأيك؟ لا يا طارق، الرجل متعزم من كل شيء أخضر، أي شيء أخضر سواء مع المنتخب مع ناديه. أنا أعتقد أنه الكابتن ما ياكل يعني على كذا، ما ياكل خس ولا جرجير ولا سلطة، ما يقرب أي شيء أخضر، أي شيء أخضر. أنت عارف المنبع له تأثيره أحيانا، لكن أقول لك أنه بس وين في المنبع؟ يعني هو السؤال وين في المنبع؟ شمال جنوب عاد روح دور وين في وسط، ما ظنيت يعني يمكننا في الجنوب. عموما لا في الجنوب. لكن خليني اقول لك، انا اقول لك على امر مهم جدا. انا ما يعني انا لو كنت مثلا لي في مسؤول عن ناشئين وشباب، لن اقدم هذا النموذج كنموذج نجم محترف يقدم على انه يتعامل مع الاعلام. عيب عليك يا كابتن يونس. احنا مررناها لك على فكره امام المنتخب السعودي، كان في مباراه وديه قبل اسيا، يا رجل قاعد يضرب اللاعبين كلهم، يعني ما باقي ينط عند الجمهور يقعد يطاق معاهم. والان بصق في الملعب، تعامل لا مبالاه، ما هو مكترث حتى للنتيجه. ما ادري، بس انا اقول انه اطلاقا يعني يونس محمود ليس النجم الذي فعلا يحتذى به. واعتقد ان الصدفه التي قادته يوم من الايام ان يحقق كاس اسيا قد توقفت هناك يا ابو بدر. يعني عموما هو ما شاء الله عليه، كل ما يجي ياخذ على راسه يعني عندنا ما شاء الله، يعني هذا جيد. ابو فهد تعليق سريع كذا قبل ما يبغى له هدوء. يونس محمود انفعل على الحكم، بصق على الحكم،
عمل حركه بيده حنشوفها في الحالات التحكيميه. بس طارق ما حمى معاه شوي بصراحه. لا هو تكلم معاه في البدايه، جاوب. هو السؤال الاول بس هو شاله السؤال الاول وجاء ومشي معاه كويس. استفسر على ابو بدر، استفسار هو بنهايه الامر. اي لا ما في شك، بس السؤال الاول هو استفزه يعني بكلمه واحده جيبه ويبغى يردها لطارق، يبغى يرد. قام طارق ساله سؤال عادي، راح رد له الاولانيه. هو كان يفكر طالما انك يونس محمود كيف يردها له. طالما انك تعرف نفسك انك مستفز وانت خسران، بكل سهوله اعتذر عن اللقاء، اعتذر. كل سؤال ممكن يقول انا اسف لا تعليق. لو تطرح علي 4000 سؤال ممكن اقول لك لا تعليق لا تعليق لا تعليق لا تعليق، ما في مشكله ترى. لا بس هو طارق الله يهديه ضيق صدره. طارق ضيق صدره. طارق الحماد هو المخطئ لانه قال لاين سبورت السعوديه، فاذا ذكر الاخضر قال السعوديه مشكله شوي. هو سيب تركوا عنده اشكاليه، تركوا بعد ما قال السعوديه. لاين سبورت سعوديه. طيب